ناخدو على سبيل المثال هاد التمرين. يقول لك سيدي on considère la suite numérique un définie par. هنا عطيك u0 u0 تساوي 2، يعني الحد الأول كيبدا ب2، و un plus 1 تساوي 1 على 16 un زائد 15 على 16 pour tout entier naturel n. يعني السؤال الأول a montré par récurrence que un كبر من 1 pour tout entier naturel n. يعني هنا بحال قالك بين بالترجع un كبر من 1 pour n غتكتب ليه pour n كيساوي 0. اش عندنا on a u0 تساوي 2، يعني u0 هي 2 دونك u0 أكبر من 1. مزيان. سيبوز كو يعني نفترض أن ديك اللي عطاونا un أكبر من 1 نفترضوها، نقولو بلي راه صحيحة، ونبينو on montre que un plus 1 كبر من 1. يعني دابا ولا السؤال عندنا هو un plus 1 كبر من 1، خصنا نبينوها. كي غنديرو ليها يعني un plus 1 ناقص 1 كبر من 0، يعني خصنا نبينوها موجبة. هنا عندنا un plus 1 هي عطينا لنا، غنعوضوها هي 1 على 16 un زائد 15 على 16 ناقص هاد الواحد هذا منساوش، إذا تساوي 1 على 16 un. هاد 15 على 16 ناقص 1 إلا حسبناها غتخرج لنا هي ناقص 1 على 16 تساوي، نعملو ب1 على 16 عامل لي un ناقص 1، نسدو القوس. مزيان. هاد un ناقص 1 هي اللي افترضنا، يعني هي اللي افترضنا، هي اللي في السؤال فهي موجبة، افترضناها وضعناها حنايا فهي موجبة، وبالتالي غنكتبو ليه on a un كبر من 1 ديك اللي افترضنا، إذا un ناقص 1 موجبة، بالتالي هذا كامل موجب. إذا في الآخر غتكتب ليه un بلس 1 ناقص 1 أكبر من 0، يعني موجب، ألوغ un أكبر من 1. هاكا باش كنبينو الترجع. السؤال الثالث كيقول لك فيريفي كو un بلس 1 ناقص un تساوي ناقص 15 على 16 عامل في un ناقص 1. خصنا نبينوها، يعني غادي نوضعو un بلس 1 ناقص un، وغادي نعوضو un بلس 1 هي عطينا لنا 1 على 16 un زائد 15 على 16 ناقص un اللي بقات لنا. نجيبو هاديك un نجيبوها حدا 1 على 16 un ناقص un زائد 15 على 16. هنا غادي نعملو un عامل 1 على 16 ناقص 1 نسدو القوس زائد 15 على 16. إذا هنا غادي نحسبوها تخرج لنا ناقص 15 على 16، هنا وحدنا المقام وحسبناها ناقص 15 على 16 un زائد 15 على 16. إذا نعملو ناقص 15 على 16 ديما كنعملو داك العدد اللي كيتعاود عندنا، إذا عاملين un ناقص 1. إذا جاوبنا على السؤال. من بعد قالك montrer que la suite un est décroissante، يعني نبينوها تناقصية. عندنا هنا un ناقص 1 موجبة، وبسبب هذا الناقص غيولي لنا هذا كامل سالب. إذا خرجنا بلي هذه كاملة سالبة، إذا عندنا ديكرواسون القاعدة ديالها هي un بلس 1 ناقص un خاصها تكون سالبة. ملي تحقق لينا هاد الشرط غادي نكتبو ليه on a un ناقص 1 موجبة، إذا un زائد 1 ناقص un فهي سالبة بسبب داك الناقص الأحمر. alors un est décroissant.
ندوزو دابا السؤال سي. قالك on déduire que la suite UN est convergente، يعني نستنتج أن المتتالية UN متقاربة. إن la suite UN est convergente يعني متقاربة. نديرو هنا واحد petit rappel، نذكرو بلي سي UN croissante et majorée فهي convergente، يعني إذا كانت تزايدية ومكبورة بعدد ما فهي متقاربة. سي UN décroissante et minorée فهي convergente، يعني إذا كانت تناقصية ومصغورة بعدد فهي متقاربة. وهذه هي الحالة اللي عندنا في التمرين. عندنا UN كبر من واحد يعني مصغورة بواحد، وديكرواسونت يعني تناقصية يعني شرطان محققان. إذا غتكتب لي أن UN كبر من واحد alors UN est minorée يعني مصغورة بواحد. et on a UN est décroissante alors UN est convergente، وبالتالي UN متتالية متقاربة. ندوزو السؤال الثاني. قالك هنا سواء VN la suite numérique telle que VN تساوي UN ناقص واحد. يعني قالك هنا السؤال A montre que Vn est une suite géométrique de raison 1 sur 16. يعني بين أن Vn متتالية هندسية أساسها 1/16. يعني غادي نديرو خاصية ديال متتالية هندسية، يعني Vn بلس 1/Vn تساوي 1/16. يعني خصنا نبينوها نلقاوها بأنها تتساوي 1/16، أولا نديرو Vn بلس 1 تساوي 1/16 نضرب في Vn. يعني السهلة فيهم غادي نختاروها ونخدمو عليها. أنا بانت لي هذه هي السهلة. إذا نديرو Vn بلس 1 تساوي Un بلس 1. Un بلس 1 راه عطينا لنا ناقص واحد اللي عندنا هنايا في الفوق. إذا زدنا هنا واحد فيما لقينا n نزيدوها واحد. ألوغ غادي نعوضو Un بلس 1 بالقيمة ديالها اللي هي 1/16 Un زائد 15/16 ناقص واحد اللي بقى لينا تساوي 1/16 Un ناقص نحسبو هداك الفرق يخرج لنا ناقص 1/16 تساوي نعملو ب1/16 عامل ل UN ناقص واحد، وهاد UN ناقص واحد فهي Vn. إذا الشرط تحقق. وبالتالي غتكتب ليه alors Vn est une suite géométrique de raison 1 sur 16. ندوزو دابا السؤال يعني الثاني. السؤال A كيتكون من جوج أسئلة من بعد ما بينا أنها متتالية هندسية. قالك écrire Vn en fonction de n، يعني اكتب Vn en fonction de n. يعني راه ورينا الخاصية قبل اللي باقي ما شافهاش يرجع الفيديو اللور شوية وغتبان ليه اللي هي كتساوي Vn تساوي V0 مضروب في Q أس n ناقص 0. علاش درنا V0؟ لأن المتتالية كتبدا بزيرو. إذا V0 هنا ما عندنا U0 عندك تغلط ودير 2. لا خاصك تحسبها انطلاقا من Vn تساوي Un ناقص 1، يعني V0 تساوي U0 ناقص 1، يعني 2 ناقص 1 اللي هي 1، يعني V0 تساوي 1. غنجيو نعوضوها هنايا. واحد في أي عدد راه كيبقى نفسه. الأساس Q هو 1/16، يعني 1/16 الكل أس n. إذا ندوزو دابا السؤال B. montre que UN كتساوي 1 زائد 1/16 أس n. يعني نبينوها. غادي تقول ليه on a Vn
كتساوي يو ان ناقص واحد عاطينا لنا. بالتالي غادي نخرجو هاديك اللي غنخرجو يو ان، نتوما قالك حسب ليا يو ان، يعني يو ان تساوي في ان زائد واحد، قلبنا لهم غير الاشاره. بالتالي غادي نعوضو في ان بالقيمه ديالها اللي لقينا في السؤال قبل اللي هو 1/16 أس ان، وغتبقى ليا زائد واحد وغندير ليه زائد واحد. بالتالي بينها ليه. دابا غندوزو للسؤال ديتيرميني لا ليميت دو لا سويت يو ان، يعني محسوب نهاية لا سويت يو ان. هنا قالك يو ان وليس في ان، انطلاقا من السؤال اللي حسبنا بيناه دابا من قبل. غادي تقول ليه ليميت ان يؤول الى بلس لافيني يو ان يساوي ليميت ان يؤول الى بلس لافيني، غتعوض ليه يو ان القيمة ديالها اللي هو 1/16 أس ان زائد واحد، يعني 1/16 أس ان القاعدة ديالها كتساوي صفر. علاش؟ لأن 1/16 محصور ما بين ناقص واحد وواحد، بالتالي من هادي كتساوي صفر، إذا النهاية كتساوي هاد الواحد اللي بقى لينا. وسالينا التمرين. نتمنى تكونوا فهمتوا المتتاليات، ولا نسيت شي سؤال يعني نحاول نجمع جميع الأسئلة ديال المتتاليات. إلا نسيت شي سؤال حاولوا تخليو ليا في كومونتير باش ان شاء الله نديرو شي فيديو اخر ونخرجوا شي تمرين باللغة العربية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.